أعزائي المشاهدين، احنا متعلمين دائما نقدم لكم كل شيء نادر، واليوم راح نقدم لكم العمة والجنة اللي عمرهم ما تعاركوا. أهلا وسهلا بيكن. اهلا وسهلا. يمه سود علي يا عمه، سامحيني يا عمه، المفروض انت تقوليها قبل. سامحيني يا عمه. اسم الله عليك، ايش بيك يمه؟ شنو تقاطعت الوادم؟ لا عمه لا، ضميري راح يأنبني اذا ما تسامحيني وتقولين انا مسامحتك ما اقبل. شوف بنات الاصول، باو مسامحتك بنيتي. بدي اروح لك. ما شاء الله ما شاء الله، يعني أنا أتمنى كل العمات وكل الجنات بهاي الطريقة يتعاملون. العفو حجية، أنت يعني ليش اختاريتي هذه البنية تصير مرت ابنك؟ اول شيء ولادي، المحبة درس زرعناها بيناتنا من اول ما خطبتها لولادي. اول ما شفتها هيك كانها جماره جنبده، جابت لي هذا المحبس من الامارات. بالعافية. اول ما شفتها انفتح قلبي، قلت هي هاي اللي لازم اخذها لولادي، هي هاي ماكو غيرها. حبيتها، شوفها شلونها كانها جماره. وانت شلون حبيتي عمتك؟ لا عافية، بلا زحمة عليك استاذ، يعني لا تقول عمتك، قول عمرك، قول حياتك، قول اغلى ناسك. يعني تصور اذا ردنا نسافر انا ورجلي مثلا اربيل، سليمانيه، لبنان، تركيا، يعني ما اطلع من البيت واقول لزوجي الا انت وياي. اي هذا. رحت تركيا؟ شو بطخت؟ لا ملطخيه بالله. هو احنا الاسبوع اللي فات رحنا بس. إيه؟ يا سودة علي يا عمه، نسيت اقول لك. ايه بالله قولي لي هسه، اسبوع راح رحتوا؟ اي من مطرته وغرق البيت، وظليت انا اكف بسطالي المي. وقلتي لي امي العرمه زمه مريضه وراح انام يمها اسبوع. على كيفك عيني، على كيفك. امي ايش بيها؟ جاب امي بالطاري. امك عيني اللي رحتي لها، رحتي على مودها بنت الفقر. هسه قمتي تندلين درب تركيا والمطار وشي. احتار بنفسك عنا، صار 4 سنوات قوة متحملتكم. شفت الاهانة، شفت اللي ما شافته وحده. سكتي ليش سكتي؟ لا نايم هاي براسك فوق ما مقرتك وسويتك مرة واخذتك لابني. انت شكون رجالتي؟ انت مال تقدين بنت رفق لايتك. هاي اني. يلا على اساس انت شلونك حبيبتي؟ تاج راسك وتاج راس الخلفك، وهاي امك.